انا ما جايش نشوف شي حد. راه انا حاجة كما باينه، راه كنقول لك الناس راه انا زادتي فيها. انا انسانه ما عنديش صحاب وما عنديش صحابات بزاف، وما عنديش مع الخروج بزاف، وطلع لي الخروج parce que انا صافي خرجت ودارت وعشت ودرت بزاف د الحوايج. Alors دابا انا عزيز عليا الراحه، انا كنبغي نرتاح مع عائلتي. انا طلع لي داكشي كامل في راسي. انا وليت لا مشيت نسهر كنمشي نسهر مرة في شهرين، يعني ما بقيتش انا ديك الانسانة اللي دوزتي فترة ديال المراهقه، دوزتيها. برافو. انا في المراهقة ديالي دوزتها واعرة بزاف كاع، ماشي واعره، شي حاجة خطيره. ما كنتش كنعس، انا كنت كندي ليل ونهار وصباح وعشيه. ليل ونهار صباح وشي فين في البيران. ما كنتش كنعس. انا ماما كانت تضل تقلب عليا. انا ما كنتش كنعس. انا في المراهقة ديالي، دوزتها خايبة بزاف. انا ما كانوش كيشدوني كاع، يعني صافي ارتحيت. انا خديت الراحة ديالي في المراهقه، يعني دابا ما بقيتش محتاجه انا داكشي، صافي. صافي كبرتي، درتي عقلك دابا كنت وليتي. كنخرج، كنمشي مع بنات صحاباتي قدي، كنمشيو نسهرو، كنمشيو للحفلات، كنمشيو هنا، خلينا فين مشينا، فهمتي؟ واحد الخوت تريب. انا دوزت المراهقة ديالي الحمد لله زوينه، والحمد لله. راه كاينين بزاف د البنات اللي كيموتوا في المراهقة ديالهم وما كيعرفوش اش كيديروا، كيتبلاو بزاف د البليات، كيديروا بزاف د الحوايج خايبين. انا الحمد لله كنت غير كنخرج وكنضحك مع صحاباتي، وموراها تزوجت على سنة الله ورسوله، وداني راجلي، داني عزبه من دارنا، ودار لي عرس كبير. تزوجتي؟ ودار لي عرس كبير في الطاليان وعرس كبير في المغرب، ومشيت لداري وتزوجت وجلست مع الراجل اللي كنت كنبغيه، وخرجت بداك الشيء اللي كيخرجوا به البنات المغربيات من ديورهم. وما كتبش لذاك الانسان نبقى معاه، وطلقت منه باحترام وباداب، وشديت المسيرة ديالي اللي انا مرتاحة فيها، هي السوشيال ميديا. كاينه شي حاجة اخرى اكثر من هذه ديالك انت، انني انا غلطت ولا ما غلطتش، انني انا درت شي حاجة خايبة ولا ما درتهاش في حياتي انا اللي هي حياتي انا. فاش كتهمك انت؟ اشنو غتزيد لك؟ غيعمر لك compte؟ سعداتكم. انا فاسكم انا ما بقيتش كنقدر نهضر مع الناس ولا نتحاور مع الناس، وانا عارفه ال compte ديالي ما غيعمرش، ما غتزادش فيه شي شيء زائد، كاين غير الناقص ولا شي. ما نقدرش شي. انا كون ما كنتش مستافده من هاد الجلسة قدامك انت دابا اللي انت جالس كت commenter ليا، ما نجلسهاش انا، ما نجلسش انا قدامك. كون عارفه راسي ما مستافداش، ما غندخل ال compte ديالي وغنلقى زائد، ما تشوفنيش، ما صوتي ما تسمعوش، d'accord؟ Alors ان شاء الله يكون عندك شي عقل بحالي ولا double اخوتي، اللي عنده شي cadeau ضربو في ال double. بزاف. وانا كذلك دابا وليت كنعاشر بنادم على مصلحتي. انا ما بقيتش كنعاشر بنادم وانا نعطيه، حقاش فاش كنت كنعطي ما كنت كنستافد والو. دابا منين وليت انا يعطيوني ونعطيهم، ولات عندي شي استفاده. كمية من هاد الناحية ما عندك الهريسة. خويا شوف المستوى ديالك وسكت عليا من ديك الهضرة. دابا داوي معاك، عندك الهريسة. داوي معاك، جاوبيني، واش عندك الهريسة؟ كيما انت باش كتعجبني صراحة، برك هذه الصراحة، هذه والباترونة. الحقيقة، هادشي اللي كاين، هذه هي الحقيقة، هذا هو الواقع، ما خصناش نهربوا منه. هادشي اللي كاين، انا هادشي اللي علمتني الحياة، انا كنقولوا لكم، فهمتي؟ الجوال نوري.